تلقب بعاصمة الأقنعة، والتلوث فيها هو الأسوأ في العالم، لكنها في المقابل هي من أنجح الاقتصادات، وفيها أفضل أنظمة الرعاية الصحية، وكانت من أوائل الدول التي قدمت لمواطنيها خدمة واي فاي بشكل مجاني. النساء هناك تعمل أكثر من الرجال، حيث تشكل القوى العاملة النسائية حوالي 50% من إجمالي العمال، والزواج فيها يحتاج إلى سنوات عدة في صالات التدريب. حقائق قد تسمعها لأول مرة عن تايوان، البلد الذي يقع على جزيرة هي الأكثر جدلاً في التاريخ. جزيرة فورموزا. تقع تايوان عند تقاطع لوحين تكتونيين، وهي واحدة من أكثر المناطق نشاطاً تكتونياً في العالم. هناك حوالي 1047 زلزالاً يمكن إدراكها سنوياً، ويصل العدد إلى أكثر من 18,000 زلزال ضمن التي لا يتم إدراكها. وتايوان هي جزيرة كبيرة كانت تعرف سابقاً باسم فورموزا، تبعد حوالي 180 كيلومتراً عن ساحل جنوب شرق الصين. تبلغ مساحتها الإجمالية 35,883 كيلومتراً مربعاً. الثلث الغربي من الجزيرة مسطح وخصب، لذلك تعيش الغالبية العظمى من سكان تايوان هناك. استقر البشر لأول مرة في جزيرة تايوان منذ 30,000 عام. وعلى الرغم من أن تايوان دولة مستقلة، إلا أن الصين والعديد من البلدان لا تعترف بها رسمياً، حيث تعتبرها الحكومة الصينية مقاطعة انفصالية عن الصين. يبلغ إجمالي عدد سكان تايوان اليوم حوالي 23 مليون نسمة، 98% منهم من أصل صيني من الهان. واسم تشين هو الاسم الأكثر شيوعاً، حيث يحمله 12% من السكان. اللغة الرسمية لتايوان هي الماندارين، ويعتنق معظم الشعب التايواني مزيجاً من البوذية والطاوية مع رؤية كونية كونفوشية، ويسمى هذا المزيج بالدين الشعبي الصيني. وما يقرب من 4.5% من التايوانيين هم من المسيحيين، بالإضافة إلى مجموعة متنوعة من الديانات الأخرى التي تشكل أقل من 1% من السكان، مثل الإسلام والبهائية وغيرها. حقائق غريبة. يؤمن التايوانيون بالخرافات بشكل لا يصدق، ففي الشهر السابع من التقويم القمري لتايوان يتم الاحتفال بمهرجان الأشباح الجياع، وخلال هذا المهرجان يعتقد أن أبواب الجحيم مفتوحة، ويتم إطلاق جميع الأشباح الجائعة للعالم بحثاً عن الطعام والمال. يحاول التايوانيون خلال هذا الشهر تجنب السفر أو بدء عمل تجاري جديد أو إقامة حفل زفاف. أما بالنسبة للزواج، فإذا أراد الشاب الإقدام على هذه الخطوة فيجب أن يقضي في بعض المناطق عدداً من السنوات ليتدرب ويصبح جاهزاً، وإذا طلق زوجته لأي سبب عليه الرجوع مرة أخرى لصالات التدريب. ومن طقوس الزواج أنه يجب على العريس أن يقدم 12 هدية من الملابس والمجوهرات، وترد العروس بتقديم 12 هدية في المقابل للعريس، ولا يهم مهما كان محتواها بسيطاً. وإذا أردت العيش في تايوان فعليك أن تقبل حقيقة أن القمامة تمثل لديهم مشكلة كبيرة، فمن أجل الحفاظ على الشوارع نظيفة وخالية من الصراصير، هناك عدد قليل من حاويات القمامة الموضوعة في الشوارع. ولذلك فإذا قررت التخلص من أي قمامة فربما يتعين عليك نقلها إلى أقرب محطة مترو، أو حتى قد تضطر لحملها إلى منزلك، وحتى أمام المنزل لا توجد حاويات للقمامة. وللتخلص من القمامة يخرج سكان الأحياء أكياسهم الخاصة ويضعونها في الشاحنة بأنفسهم، حيث تمر شاحنات القمامة في كل حي 5 مرات في الأسبوع،
والتي تعلم الناس بوصولها من خلال تشغيلها لأغنية بيتهوفن الشهيرة من أجل إليزا. ويعد انتظار شاحنة القمامة أحد أكثر الطقوس الجماعية حيوية. كما تعتبر تايوان على أنها أرض الدراجات النارية، حيث يوجد عدد أكبر من الدراجات النارية للفرد أكثر من أي مكان آخر في العالم. يرتدي التايوانيون أقنعة الوجه حتى قبل انتشار الفيروسات، وذلك بسبب وجود نسبة عالية من التلوث. وبالرغم من أن هذه الأقنعة لا تنفع، إلا أنهم باتوا يرتدونها من باب المجاملة، وتدل على تعامل لطيف وحذر مع الآخرين. وإذا ما أردت أن تطلب من أحدهم معروفا، فمن الصعب أن تجد أحدا يقول لك لا مهما كانت ظروفه، حتى وإن كان يقصد لا فهو سيقول نعم بالتأكيد. وعليك أن تعرف أنه يرفض طلبك من خلال طريقته في التعامل. ومن أشهر التقاليد الموجودة هناك والتي أصبح لها صدى عالميا هي طريقة الصيد بالنار، التي تعتمد على احتكاك حجر النار الذي ينتج عنه غاز يسبب الاشتعال لدى ملامسته للماء، الأمر الذي يجبر السمك على الخروج من الماء. الأماكن السياحية. تشكل العاصمة التايوانية تايبي عصب الحياة في تايوان، وهي مدينة عالمية تساهم بشكل كبير في القطاعات التكنولوجية والصناعية العالمية. ويوجد فيها مطارين، هما مطار تايوان وتايبي سونغشان، كما أنها موطن للعديد من المعالم الثقافية، وتحظى بشهرة كبيرة في جميع أنحاء العالم. لذلك تعتبر تايبي الوجهة الرئيسية للسياح الأجانب، ويوجد فيها ناطحة سحاب تايبي 101، والرقم يشير إلى عدد الطوابق، والتي صنفت في عام 2004 كأطول ناطحة سحاب في العالم، وهي مصممة على شكل الخيزران لكي تنجو من الزلازل بشكل كبير، ويوجد فيها واحد من أسرع المصاعد في العالم. كما يعتبر متحف القصر الوطني في تايوان من أشهر الوجهات السياحية، حيث يضم حوالي 700 ألف قطعة من التحف، مما يجعله واحدا من أكبر المتاحف على مستوى العالم. وإذا أراد السائح المشي لمسافات طويلة، فتتوفر مجموعة كبيرة من الرحلات، حيث يسيطر الخضار على جزيرة تايوان بشكل كبير، مثل حديقة يانغ مينغشان الوطنية في مدينة تايبه مباشرة. وهناك أيضا ظاهرة الدموع الزرقاء على الشواطئ، وهي ظاهرة طبيعية وأحد عوامل الجذب السياحي، حيث تظهر وسط الماء توهجات زرقاء يرجع بعض العلماء سببها إلى الطحالب المتوهجة داخل المياه. وعلى غرار اليابانيين، فإن التايوانيين مهووسون بالينابيع الساخنة، حيث يذهب العديد من كبار السن إلى الينابيع في كل أسبوع. وحتى بالنسبة لجيل الشباب، فهي إحدى الطرق المفضلة للاسترخاء. كما تعتبر تايوان جنة الطعام في العالم، حتى أصغر كشك في الشارع والذي لا يحتوي على مقاعد مناسبة يقدم أشهى الوجبات وبأسعار مناسبة وفي المتناول. ومن أشهر الوجبات التي يتم تقديمها هناك شوربة لحم النودلز، المكونة من لحم البقر المطهو مع المعكرونة، بالإضافة للدجاج المقلي على الطريقة التايوانية، وفطيرة البصل الأخضر، وكعك الأناناس، وعجة المحار، وهي من أشهر المأكولات البحرية. فهل ترغب بزيارة قصيرة لهذه الجزيرة الجميلة وتجربة مأكولاتها؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.